تفرج شي película. تسمع من هنا vale، من هنا vale، من لهي وما فاهم والو. واش عارف بصح شنو كتعني؟ يلا نشوف. Empecemos مع واحد ال diálogo ما بين لوسيا وسارة. لوسيا تقول سارة nos vemos mañana، يعني نتشافو غدا. سارة تقول لها vale. هنا vale بمعنى واخا، ولكن ماشي ديما كتعني واخا، ماشي ديما كتعني واخا، عندها ثلاثة معاني اخرين. Vale تقدر تعني الموافقة. مثال vamos، تقول vale، هادي يعني واخا، vamos يعني متفق معك. تقدر تعني الفهم. Por ejemplo لا قال لك صاحبك مثلا te llamo luego، تقول له vale، يعني راه فهمتك. و باش تسالي الهضره تقدر تستعملها حتى باش تسالي la discussion، بحال مثلا اي واحد تسالي مع الهضره تقول ليه vale nos vemos، زعما صافي يلا بسلامه. و دابا نوبتكم، الا سولتي شي واحد واش vienes con nosotros، يجاوبك vale، شنو معناها؟ واش معناها فهمت، ولا معناها واخا، ولا معناها hasta luego؟ والجواب هو انك تعني واخا. هنا هاد المثال بحال الا سولك شي واحد مثلا vamos a tomar un café، تقول لي vale، يعني واخا. و خوتي نسالي الفيديو خفيفه ظريفه، و الا بغيتو كتبوا لي في ال comentarios شنو تبغيوني la تكون la próxima lección، شنو تبغيوني نشرح لكم. الا كانت حاجه صعيبه عليكم قولوها ليا ونشرحها لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.